بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك لنا في أوقاتنا، وأن يبارك لنا في أعمالنا، وأن يبارك لنا في صحتنا، وأن يبارك لنا في تقوانا له عز وجل والمضي إليه، وأن يجعل ذلك الأعمال كلها خالصة لوجه الكريم سبحانه وتعالى. مجالس تعظيم الله عز وجل هي من أجل المجالس. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفروا. من ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير. أيها الأكارم، نحمد الله سبحانه وتعالى أن مد لنا في أعمالنا خيرا وأراد بنا خيرا، ومن خيرية الله عز وجل لنا أن بصرنا بأسمائه سبحانه وتعالى وصفاته حتى نقدره حق قدره جل في عليائه، ويكون ذلك مادة خير إلى أننا نقدم على الله عز وجل إقداما يليق به سبحانه وتعالى ويرضى به عنه. في معرفة هذه الأسماء قد يكون في بعض الأحيان عندما يعمل العامل العمل وهو متعرف على أسماء الله عز وجل تجد أن أعماله تختلف وأعمال قلبه متحرك، بل إنه قد يلتفت إلى بعض الملافت التي لا يختلف كثيرا بكثير عمل معرفة بأسماء الله عز وجل وصفاته، فأعلم أنه هو الودود وأنه الكريم، فيحسن ظنه بربه سبحانه وتعالى. عندنا في هذا اليوم اسمين كريمين حسنيين من أسماء الله عز وجل الحسنى، كلاهما قد ورد مرة واحدة في كلام الله سبحانه وتعالى. الأول منهما اسم الله عز وجل المقيت. وما معنى المقيت؟ يسمى أحد عبد المقيت فإنه لا يثرب عليه، بل أنه قد أضاف إلى اسم حسن من أسماء الله عز وجل الحسنى. المقيت كما ذكر ابن جرير الطبري رحمه الله تعالى أنه اختلف فيه على ثلاثة أقوال. الأول منها أنه الحفيظ، وهو الذي عليه قول ابن عباس رضي الله عنهما. والثاني أنه القائم على شؤون خلقه بالتدبير. والثالث أنه القدير. وكما ذكر بعض الباحثين أنه ما الذي يمنع أن يراد بالمقيت جملة هذه الأقوال الثلاثة، ولا مانع من ذلك، بخاصة أن كل واحد منها أتي له بشواهد أي من اللغة. اسم الله عز وجل المقيت ورد في سورة النساء في قول الله عز وجل: من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها، وكان الله على كل شيء مقيتا. من ها هنا استخلص أن من أسماء الله عز وجل المقيت. فعرفنا إذن أنه لم يرد في كلام الله عز وجل إلا مرة واحدة. ومن جملة الإيمان بهذا الاسم الكريم وهو اسم الله عز وجل المقيت، قبل ذلك لنعرف أنه إذا قيل أنه هو القدير، أي من معاني المقيت، فيكون عندئذ صفة ذاتية لله سبحانه وتعالى لا تنفك عنه جل في عليائه القدرة.
وأما إذا قلنا أنه قائم على شؤون خلقه بالتدبير ويكون من معنى الوهاب والرزاق، فيكون من صفات الله عز وجل الفعلية التي يتصرف فيها سبحانه وتعالى كيف شاء. وذكر القرطبي رحمه الله تعالى كلاما نفيسا في ذلك على معنى القائم بالتدبير سبحانه وتعالى، ويرزقهم كل بقدره، ويرزقهم كل واحد منهم بقدره، بالقدر الذي يحتاجه بالتمام. فقال فهو يمدها أي المخلوقات في كل وقت بما جعله قواما لها، إلى أن يريد إبطال شيء منها فيحبس عنه ما جعله مادة لبقائه فيهلك، وهو الأجل الذي جعل الله عز وجل لكل المخلوقات. وإذا قلنا بهذا المعنى فما الفرق بينه وبين الرزاق؟ هو الفرق بينه وبين الرزاق أن الرزاق يكون في الأقوات وفي غير الأقوات، وأما المقيت فلا يكون إلا في الأقوات التي فيها صلاح للأبدان. من جملة الإيمان بهذا الاسم الكريم أننا نؤمن أن الله عز وجل على كل شيء قادر، كان الله على كل شيء مقيتا. وكذلك إذا ربط أيضا بجملة الآية التي سيقت في مساقها من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، من يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها، فليتأملها المتأمل وليتدبرها المتدبر. وأيضا إذا حمل على المعنى الثاني فإن له وجه في حمده في سياق الشفاعة الحسنة والشفاعة السيئة. هذا أمر. والأمر الثاني كما ذكرنا من جملة الإيمان بهذا الاسم أن نعلم أن الله سبحانه وتعالى هو الذي يدبر أقوات خلقه جل في عليائه، سواء كان منهم كبيرهم وصغيرهم، غنيهم وفقيرهم، عاقلهم ومجنونهم كذلك ومجنونهم، فإنه سبحانه وتعالى يدبر شؤون خلقه كلهم أجمع، ما كان منهم بني آدم من حيوانات والبهائم من كل شيء. وذكر الله عز وجل أيضا أن تلك الأمور قد قدرت من زمن السلف، وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها، وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. وذكر ابن كثير رحمه الله تعالى في تفسيره تعليقا على قول الله عز وجل وقدر فيها أقواتها، قال وقدر فيها أقواتها وهو ما يحتاج أهلها إليه من الأرزاق والأماكن التي تزرع وتغرس. وذكر القرطبي أيضا كلاما على قول الله عز وجل وقدر فيها أقواتها، قال أي أرزاق أهلها وما يصلح لعيش بعضهم من بعض بالتجارة، نعم، من التجارات والأشجار والمنافع في كل بلد ما لم يجعله في الأخرى، ليعيش بعضهم من بعض بالتجارة والأسفار من بلد إلى بلد، يرزق الله عز وجل الناس بعضهم من بعض. فهؤلاء يوجد عندهم شجر النخيل ما لم يوجد أيضا في بلاد أخرى النخيل، فيحتاج هؤلاء إلى النخيل وهؤلاء يحتاجون إلى أشجار أخرى توجد في تلك البلدان. فيجب في سياق كلام القرطبي رحمه الله تعالى ختاما نختم بهذه المقولة للقرطبي على اسم الله عز وجل المقيت، قال فيجب على كل مكلف أن يعلم ألا قائم بمصالح العباد إلا الله سبحانه وتعالى، وأنه الذي يقوتهم ويرزقهم، وأفضل رزق يرزقه الله عز وجل العقل، فمن رزقه العقل أكرمه، ومن حرمه ذلك فقد أهانه. وهذا واضح جليا من أكرمه الله عز وجل بالعقل ممن سلب منه هذا العقل، نسأل الله عز وجل أن يحفظنا من ذلك، ونستعيذ بالله عز وجل من الجنون كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يستعيذ. فهذا هو جملة ما ورد في هذا الاسم الكريم، اسم الله عز وجل المقيت، إنه هو القادر وهو الحفيظ الشهيد على أفعال عباده، وهو الذي يدبر شؤونهم ويقوم عليها سبحانه وتعالى. نأتي على اسم الله عز وجل البر.
وهو أيضا من الأسماء التي ذكرت مرة واحدة في كلامه سبحانه وتعالى كما في سورة الطور في سياق نعيم الجنة، وما يكون فيه قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين. وهذا هو داء الصالحين من عباد الله عز وجل الذين يخشون اليوم الآخر. لا بد أن يكون لهم هذا التحرك، أنهم كانوا من قبل في أهلهم مشفقين، أي من أعمالهم التي يقدمونها. ولساقه الله عز وجل في سورة المؤمنون: والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون بالخيرات. لأن الانشغال بخشية الله عز وجل والمصير يسير الخلق إلى المسارعة، المؤمن إلى المسارعة في الأعمال الخيرة، لأنه يظن أنه لم يعمل خيرا. ولكن مستقبل النبي صلى الله عليه وسلم كما عند أبي داود: التؤدة في كل شيء إلا في عمل الآخرة. عمل الدنيا عمل هوينة، لكن عمل الآخرة لابد من الاستحثاث في المضي إلى الله سبحانه وتعالى فيها، لأن عمل الآخرة هو الذي يحتاج إلى المسارعة. أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون يسبقون، كذلك في عمل الخير. فقالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السماء إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم. يدلنا هذا أيضا أنه لا بد وأن يكون من دعائنا أن نستدخل اسم الله عز وجل البر بما يناسب مقامه في الدعاء، إنه هو البر الرحيم. كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم سبحانه وتعالى. وهذا يستدعينا إلى معرفة معنى اسم الله عز وجل البر ما هو. ذكر ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أنه اللطيف. المقصود بالبر أنه اللطيف. وذكر ابن حجر رحمه الله تعالى أنه اسم جامع للخيرات كلها. البر اسم جامع للخيرات كلها. وذلك يعني هذا يشد انتباهنا إلى أن هذه الاسمين كما عندنا في هذا المجلس المقيت والبر لا بد أن يعني ندرب أنفسنا على استعمالها في أدعيتنا. كثر من اسم الغفور الرحيم القادر الجبار الكريم، لكن مع ذلك توجد بعض الأسماء كهذين الاسمين والوارث كما مر بكم أو الوتر كذلك نستعملها في أدعيتنا. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. هذا من أجل المقاصد في معرفة أسماء الله عز وجل. إذن إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر. البر كما ذكر ابن عباس أنه اللطيف، وقال ابن حجر أنه اسم جامع. اسم جامع الخيرات كلها. تستطيع أنك إذا أردت أي خير من عند ربك سبحانه وتعالى أنك تسأله به، أي بهذا الاسم. تستدخل اسمه البر من جملة دعائك: يا بر ارزقني كذا، لأنه هذا الاسم يشمل جميع الخيرات كما ذكر ابن حجر الحافظ رحمه الله تعالى. وقال القرطبي أيضا هو البر هو من الاتساع في الإحسان والزيادة، ومنه سميت البرية برية الاتساع. قال الزجاج: نأتي إلى بعض المعاني التي ذكرها السلف رحمه الله تعالى، وهذا دائما لابد أن نتخذه في هذا الشأن، وبخاصة إذا كانت بعض المعاني يفتق بعضها بعض ويوسع المدارك عندنا، فنريدها جميعا حتى نعرف مدى سعة يعني هذا الاسم عند السلف عندما أرادوا أن يفسروا. ذكر الزجاج رحمه الله تعالى كلاما في ذلك، وهو قال أن معنى البر والله تعالى قال: والله تعالى بر بخلقه، في معنى أنه يحسن إليهم ويصلح أحوالهم. لطيف. كل ما أردنا أن نفهم اسم الله عز وجل البر نأتي بالاسم الذي قد أتى به هذا الصحابي ترجمان القرآن ابن عباس: اللطيف. فنعلم أنه يحسن إلينا ويصلح أحوالنا وهو لطيف بنا سبحانه. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. ذكر أنها هي أرجى آية في كلام الله عز وجل.
في سورة الشورى. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. قال الخطابي رحمه الله تعالى: البر هو العطوف على عباده. والله إن يعني هذا التفسير يجعل من المؤمن سبحان الله تعلق بربه ويطمئه في ربه سبحانه وتعالى، ويكون عنده كمال تعلق به، ومعرفة أنه عطوف كذلك، يعني شيء يعني يستميل النفس، لما عبر به الخطابي رحمه الله تعالى بذلك، أنه العطوف على عباده يعطف عليه. لا نغلب دائما أن الله سبحانه وتعالى شديد العقاب، أنه جل وعز جبار، هذا من أسمائه، لكن مع ذلك لا بد أن يغلب على أذهاننا حسن الظن به، ولا يغلب حسن الظن به إلا مثل ذلك، أنه العطوف على عباده المحسن إليهم، عم ببره جميع خلقه فلم يبخل عليه برزقه، لم يبخل عليه برزقه سبحانه وتعالى. وفي صفات المخلوقين عندما قال: رجل بر وبر إذا كان ذا خير ونفع، ورجل بر بأبويه وضد العقل. قال الحليمي: البر معناه الرفيق بعباده، يريد بهم اليسر ولا يريد بهم العسر. والله عز وجل ذكر ذلك في البقرة في سياق آيات الصيام، ويعفو عن كثير من سيئاتهم، ذكر ذلك في آيات الشورى، ولا يؤاخذهم بجميع جناياتهم كما ذكر في آيات الروم، ويجزيهم بالحسنة 10 أمثالها، ولا يجزيهم بالسيئة إلا مثلها، ويكتب لهم الهم بالحسنة ولا يكتب لهم الذنب بالسيئة. كريم سبحانه وتعالى، لطيف بعباده، بر سبحانه وتعالى. من أثر معرفة هذه الأسئلة لا بد أن نؤمن حق الإيمان أن الله عز وجل عطوف بنا، يحسن إلينا، يحلم علينا، تواب بنا سبحانه وتعالى، يغفر ذنوبنا، يعفو ويصفح سبحانه وتعالى. ونؤمن أنه لا ولا بد أن نحسن الظن به عز وجل. من جملة إحسانه إلينا وعطفه علينا، سواء في أمور ديننا أو دنيانا، من أمور دنيانا أنه أعطانا المال والجاه والولد، وأحسن إلينا وأغدق علينا بسائر النعم سبحانه وتعالى، وصح لنا إحسانا. ومن جملة عطاياه وإحسانه إلينا في ديننا أنه سبحانه وتعالى أخرجنا من صلب إلى صلب وأراد بنا خيرا وأحيانا مسلمين. ونسأل الله عز وجل يأخذنا على ذلك. وقال: الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة، أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. هذا من جملة إحسانه سبحانه وتعالى إلينا. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا موعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم أن لعنة الله على الكافرين. ومن بره سبحانه وتعالى بخلقه أنه يحسن إلى المسيئين ويتجاوز. وربك الغفور ذو الرحمة، لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب، لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب، بل لهم موعد لن يجدوا إلى. ومن جزء إحسانه أيضا بالمقابل أنه أحسن إلى المسيء فعفى عنه وستره، الذي يعمل صالحا أيضا كان به برا سبحانه وتعالى، كما أشرنا لذلك، كما أشارت إليه آية الأعراف لما قال الله عز وجل: ألا إن أولياء الله لا خوف في يونس، ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا والآخرة. هذا من كمال بره بأوليائه سبحانه وتعالى. وأيضا أنه لابد أن نؤمن أنه بر يحب البر، أن يبرون إلى خلقه. لذلك ما قال النبي صلى الله عليه وسلم: البر حسن الخلق، فأحسن الخلق إلى نفسك، إلى من هم من حولك من خلق الله عز وجل، سواء كان برا أو فاجرا، مؤمنا أو كافرا.
وأولى من يجب الحرص عليه من بر هم الوالدين. هم الوالدان الحرص على برهما والعناية بهما والقيام على شؤونهما. قل تعالوا أتلوا ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق. نركز ولأتركها للتأمل كيف أن الله عز وجل ذكر أنه سيتلو علينا ما حرم علينا، وذكر بر الوالدين وهو أمر هنا في هذه الآية بين منهيين. أترك لكم الجواب والتأمل في معرفة تلك المناسبة، لأنها صيغة مسق كلها محرمات لا تفهم اليتيم بعد ذلك. فلا بد أن نبر بالوالدين. قال ربك أن لا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا وأعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. فنجد الله سبحانه وتعالى كذلك يجعل طاعته من طاعته. أولى من يكون من البر هو للوالدين، كما ذكر ابن عباس رضي الله عنهما كما في الأدب المفرد أنه قال لما سأله عطاء في ذلك في تلك القصة التي قد أتاه ذلك الرجل الذي قد قتل نفسا، فسأله هل له من توبة؟ فقال له هل لك من أم؟ فقال لا، فأرشده إلى عمل يكفر به خطاياه. ثم سأله عطاء وهو تلميذ ابن عباس الرجل أتاك قد قتل نفسا فلما سألته هل لك من أم؟ قال كلمة والله يستحق أن توضع على الحيطان وتكتب لمن كانت له أم حية أو ميتة. قال لأني لا أعلم عملا أعظم عند الله من بر الوالدين. قال لأني لا أعلم عملا أعظم عند الله من بر الوالدين. سلام. سطر بماء الذهب يا ابن عباس. البر عندما نريد أن نحسن أخلاقنا فأولى من تحسن معه الأخلاق الوالدين، ولا في ذلك إثم أبدا. وسائر الخلق الأقرب فالأقرب من الناس، الأزواج، الأولاد، الأعمام، الأخوال، الخالات، الأجداد كذلك، فإنه لا بد أن تحسن الأخلاق معه. ومن الآيات التي قد جمعت جملة الخيرات هي البر قول الله عز وجل في سورة البقرة ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين في الرقاب وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة والسائلين في الرقاب وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. جملة أولا صدرها الله عز وجل بالإيمان وهو جملة البر يقدمه الإنسان إلى نفسه وتوحيده سبحانه وتعالى. وعد الله عز وجل من شأن البر الأمر الكثير، فهي جامعة في معرفة البر الذي يقدمه الإنسان لنفسه بين ربه سبحانه وتعالى من المصالح لنفسه. ومن جملة ما يدخلك أيها الكريم في معنى البر وإن كنت تريد نواله فأنفق مما تحب. والدليل على ذلك قول الله عز وجل في آل عمران لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. سبحانه وتعالى فإن الله به عليم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. ذكر أمر كثير عن أبي عمرو رضي الله عنهما مما كان من صنيعه أنه كان ينفق مما يحب حتى يقعد على المائدة التي يقدم فيها ما يشتهي فيقوم عنها ويعطيه الفقير فينفقها من وجه الله عز وجل. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من بررة الذين يسعون في سبل الخير وأن يجعل من لطف بهم سبحانه وتعالى وأعطاهم سؤلهم وبارك لهم في جميع خيراتهم. اللهم يا ربنا أنت اللطيف البر بنا فنسألك أن تؤتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وأن تقينا عذاب النار. ونسأل سبحانه وتعالى أن يبارك لنا في أمالنا وفي أوقاتنا. ونسأل سبحانه وتعالى أن يلهمنا العلم النافع والأمل الصالح المتقبل عنده سبحانه وتعالى والرزق الطيب يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين
وفقنا الله وإياكم لكل خير، وجعلنا من تأمل آياته وتأمل أسماءه الحسنى وصفاته العلى جل في عليائه، وجعلنا ممن دعوناه بها وتقبل منا دعواتنا سبحانه وتعالى، إنه هو البر الرحيم.